يا صاح من باب التعامل بالانصاح ومعاملة الإنسان للآخرين. يا صاح لا تشغلك دنياك يا صاح، تقطع حبال الوصل بينك وبيني، خلي القلوب صحاح والبال مرتاح، نرتاح في الدنيا وديك وتجيني. لا طاح سهم البورصة والذهب طاح، قامت سهوم الطيب والطيبين مثل ولد راجح عبيد بن شلاح، تذكر حاجتي ما نسيني، تبلالها البيضاء على كل بضواح بن سحت التبع للفرجدين. وبنهد الربع في البواويج الاصباح، توجه لدجا شجرتين مطنخ الفزع، عشان شي قلم داح، كل يقول ان اللزوم يعنيني شوفي لهم يما الخلاخيل والداح، اجل الزاحم في الشهيرة الثمين، يمجادهم غرناب هالورق صداح، مع اهل المسحوبه واهل الهجين بقات الفمات نطاح. يزوم الصاري طريق اليمين ربعي ونجمي في سما مجدهم لاح، اكل بمدلة الغريب الحزين، سداتنا ما هي بالغيظ تنباح، وبخوتنا ما تظلم الغايبين، ولا نستغل الطيبة من نادي الراح، حاجاتها ما تجهد المستحيل، ولا حملت على التجاير والارباح، ما حصلها اجدادنا الاولين، مثل الفوق اجدادنا نهبوا صياح تزيد ولا جعلها ما تزيني، مطحفهم الفهد جاي الراح، مطحفهم الفهد الحصين. سلامتك. صح لسانك.